هاي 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 هاي، انا ابن البطل حيدر. لا تزعل إذا ضاع الحب والحنان، بل عليك أن تزعل إذا لقيت النيتشه مع أخت القيادة الحسكاوي ولم تجد المكان. هد من أختك الأسنان، كلك أنت فرخ وما تقابلني، أعرفك أنا بهذا الجو أنت جبان. أو لك ابن القحبة، راح اغتصب اختك مثل ما اسرائيل اغتصبت جنوب لبنان. تعال ابن القحبة، ولكم راح اطب عليكم هذا المايك واخلي واحدكم يتألم. اقتل النساء واغتصب الزلم. توصلون المستوى عورة هاي حتى معروفة، ما راح تجيبونها حتى بالحلم. ولك ابن القحبة، اخرس لما انا اتكلم. القيادة الحسكاوي، هذا المايك من ابن دير الزور، شلون علي كلف السوري استلم. اشياء اكيد على امه. انت ابن قحبة يمي طالب وانا معلم، راح اخلي اختك اليوم، راح اخلي عرض اختك من الشارع يتلملم. شي اكيد راح اصعد عليك بهاي الكسرة، ابوك اخلي علي هذا المجال حسرة، اقض ابوك ميتشة بليلة قمرة، كس اختك ترسل واتساب والكاميرا. وشي اكيد راح يوصل هذا الخبر لاخويا كلف السوري وسره. اي بالله بن دلعت العر وياك بن دير الزور بطل المجال والمفسرة. على كس امك من طيح الله عرضك وعرض عمك، انيك اختك واطلع اليوم اطلع لك دمك. ابن القحبة لا تقلق، راح انيك اختك على مود اشيل لك همك. وبالفلوس انت وعرضك ادمك. دي بالشاو بن بلعت العيار. حاير انا اللي يقصدني تاير، ابد ما رجع حاير، هو حق نور المناير. افيض احساس انا العباس، افيض احساس انا العباس، انا العباس. كرامة تنطر يميني سند للي ينتخيني، كرامة تنطر يميني سند للي ينتخيني، فلا خاف.